سلام. اليوم جبت لكم كسرة محشية بطريقة سهلة. هنا استعملت عجين سميد ماء وملح، لمتهم مليح ودلكتهم ودرتهم كرات وخليتهم يرتاحوا. من جهة أخرى كنت حضرت تشكتشوكة، بصل، فلفل أخضر، طماطم، ملح، زيت، وأيضا شوية فلفل كحل، شوية كمون وشوية عكري، وخليتهم يطيبوا. بعد ما طابوا لي نبدا نشكل معاكم طريقة سهلة. نفتح العجين على شكل دائري، في النصف نحط فرماج ونحط الحشو ونغلقها بإحكام. أهم شي تغلقوها بإحكام باش ما تحلش معنا في المقلاة. كنت سخنت مقلاة مسبقا، راح نحطها تطيب. بعد ما تطيب لي من الأسفل جيدا نقلبها. طريقة سهلة وتجيكم ما شاء الله بنة ولا أروع. اللي يحب الحار يضيف لها أيضا الحار. كما راكم تشوفوا هذا هو الشكل النهائي. نتمنى الفيديو يعجبكم وتجربوا الطريقة، وما تنسوش الاشتراك في القناة ودعمي، والسلام عليكم.